أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله